كما كتشوفوا راه يلاه كيبداو يلاه الاجواء، يعني كيجلسوا واحد. السلام عليكم خوتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم اخوتي غادي نمشيو نوريكم واحد البلاصه، يعني واحد البلاصة زوينه. خليكم معايا في الفيديو باش تشوفوا معايا واحد البلاصة غادي نوريكم. المهم كما العادة مشيت انا وخويا، تبعوا معايا. كما شفتوا في الفيديو الاول اللي مشينا انا وخويا، الفيديو الاول اللي مشينا فيه انا وخويا للخيام. الفيديو الثاني دابا هذا، يعني هذه الحلقة الثانيه، غادي نشوفوا هاد سيدي مجبر شنو كيديروا فيه الناس وشنو يعني كيديروا شنو شي تقاليد شي كذا. غادي تشوفوا معايا في هذا الفيديو. يلا خليكم معايا في هذا الفيديو هذا باش تنشطوا معنا. يلا فرجه ممتعه. تحياتي لكم. كما كتشوفوا اخوتي معايا، حنا غادي لهذا الموسم هذا اللي كيسموه موسم سيدي مجبر. غادي تشوفوا معنا اخوتي، غتشوفوا معايا الاجواء كي دايرة تما. صراحة الموسم هذا اول مرة غادي نمشيو. نتمنى انه يعجبكم الفيديو. المهم على كل حال. كما كتشوفوا راه وصلنا للبلاصه اللي ناصبين فيها الخيام اكيد. المهم خليكم معايا باش نسولوا شي واحد كيعرف ويزيد يفهمنا وشنو كيديروا. المهم شنو هذا الشيء اللي كيديروا هنايا كما سمعتوا في الاول موسم سيدي مجبر، كيسموه موسم سيدي مجبر حيت من هنا كيجيو، يعني هنا كيجيو مرة في 3 سنين ولا 7 سنين ولا، المهم على كاينه واحد الفترة كيجيو لهاد البلاصة هادي، كيخرجوا لبرا لهاد البلاصة. اما الاغلبية كما مرة، اما الاغلبية كيديروها في الدار، يعني كيمشيو عند واحد فيهم في الدار وكيذكروا الله وكيديروا العشاء ديالهم وداك الشيء. كما شفتي واحد القبة ما بانتش من على اليمين، وهذاك هو سيدي مجبر. ها هو كما كتشوفوا هذيك الدار، هذيك القبة هذيك، داك الشيء علاش كيسموها هذا موسم سيدي مجبر. كيجيو لهنايا مرة في 10 سنين ولا كما قال لي واحد السيد. المهم كما كتشوفوا يلاه كيوجدوا، يلاه كيجيبوا يعني ال matériel ديالهم وداك الشيء. خليكم معايا باش تشوفوا الاجواء كي دايرة، ونتمنى الفيديو يعجبكم. ما تنساوش واحد ال like والاشتراك في القناة. فرجه ممتعة، نتمنى يعجبكم الفيديو ان شاء الله. غادي نبقاو هنا باش نصور لكم ولو شي لقطات، حيت عندهم 3 ايام هنايا واليوم يعني النهار الاول. غادي نحاولوا ما امكن نصور لكم شي حويجات اللي هما زوينة ان شاء الله. المهم خليكم معايا اخوتي باش تشوفوا كيفاش شنو ديروا، لان انا بدي اول مرة كنجي لهنا واول مرة كنكتشف هذا الموسم هذا، وان شاء الله غادي نصور لكم ان شاء الله شي حاجة زوينة وغادي تشوفوا معنا الاجواء كي دايرة ان شاء الله. هنايا كما كتشوفوا راه يلاه كيبداو، يلاه كيجيبوا ال matériel ديالهم وكنا وهنا. المهم على كل حال غادي نشوفوا شنو كاين هنايا ان شاء الله. سيدنا محمد من الدنيا ومن الآخرة، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من الدنيا والآخرة، سيدنا محمد وعلى سيدنا. كما كتشوف اخوتي بقينا هنايا حتى الليل باش نشوفوا شنو كيديروا وشنو ونسولوا وتكون عندنا الفكرة على هاد الناس هادو اللي دايرين هاد الخيمات وهاد الشيء اللي كيديروا. المهم كما كتشوفوا راه كيذكروا الله وكيقراو، المهم كيديروا الاذكار ومن بعد غادي يقراو القران وداك الشيء. المهم على كل حال هادو كيتسماو طائفة دلائل الخير. بعد ما سولت واحد السيد وهضرت معاه وفهم ليا شنو هاد الموسم وشنو كيديروا. المهم بحال كنقول بحال العيساوه، بحال كذا بحال كذا. المهم كيكونوا طائفات، وهذه سميتها طائفات دلائل الخير. مثلا مرة في شهر ولا المهم واحد المدة بحال هكا كيمشيو مثلا وهكا، مثلا كيديروا العشاء ديالهم ويجلسوا في شي دار بحال هكا وبقى يقراو القرآن ويذكروا الله ويدعيو بحال هكا، يعني كيديروا. مثلا واحد النهار، مثلا في هاد البلاصة هادي اللي جاو ليها، مثلا في هاد البلاصة هادي هنا غادي يجلسوا اليوم كيما شفتوا، اليوم وغدا ان شاء الله. عندهم يومين ولا 3 ايام على حسب، وكيديروا بحال هكا، كيجلسوا ويذكروا الله ويدعيو عاوتاني. ومهم ويجلسوا تما عندهم يومين وداكشي. غير تما واحد الحاجة اللي هنايا الناس ما جاوش، يعني كان هاد العام اللي فايتين مثلا ماشي عام، يعني كيديروا هادشي هذا مرة في 3 سنين، 4 سنين، كل مرة وشنو ياك على حسب اللي قال لي داك السيد هذاك. هاد المرات النهار هذا بعدا فاش جينا حنايا ما جاوش الناس، حيت كيكونوا الناس هكا موجودين وكذا. دابا ما جاوش الناس في هاد النهار هذا. وكما شفتوا بقينا حتى الليل وسولنا هكا اللي عارف، وسولنا الناس هكا. واحد السيد، سولت واحد السيد وعاود لي هادشي هذا. كما كتشوفوا كيذكروا الله وكذا، ما كاين لا جذبه لا والو، يعني هادشي مزيان، يعني مزيان الانسان يذكر الله، اللهم بارك، الله يسر الامور. محمد نبينا صلى الله عليه وسلم. يعني هاد الطائفة هادي ماشي بحال العيساوة ودوك الطائفات الاخرين اللي كيجذبوا وكذا. المهم دابا على كل حال، المهم دابا كما كتشوفوا راه جلسنا، يعني راه حتى الليل وجلسنا معاهم وما كاين لا جذبه لا والو. صلينا معاهم المغرب، ومهم كما كتشوفوا غير الذكر ديال الله والدعاء والصلاة على النبي كما كتشوفوا اخوتي. المهم نتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنسوش واحد اللايك وواحد الاشتراك، اللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ديالنا، ونتمنى يعجبكم الفيديو. آمنا به وبما أوجبت على نفسك للمحسنين أن تصلي أنت وملائكتك على سيدنا محمد. كما كتشوفوا اخوتي جلسنا حتى الليل ورجعنا في الطريق. كما كتشوفوا حنا راجعين دابا يعني للدار، حيت ضربنا واحد تقريبا شي 4 كيلومتر، لان راه بعيد الموضع فاش ناصبين الخيام ديالهم. وكما كتشوفوا راه يعني كيجلسوا وكيذكروا الله. دابا بحال هاد الوقت هادي مثلا بالليل، يعني راه مازال كيذكروا الله تما، الله يرحمنا. وكما كتشوفوا حنا راجعين بحالتنا للدار، والطريق راه بالليل وحنا بالدراجة ديالنا. المهم اخوتي نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. كنشكر اي واحد بقى معنا في الفيديو حتى لهاد اللقطة هادي، كنقول ليه الله يحفظك لينا اخويا والله يسر الامور لاي واحد، وشكرا لكم على المتابعة. نتمنى ينال الفيديو الاعجاب ديالكم. صراحة راه ضربنا الطريق ورجعنا بالليل، ومع ذلك المهم كنا غاديين بشوية علينا حيت كنا راجعين بالليل، غير بشوية علينا. الطريق يعني مزيانه واخا وسط الغابة، يعني الطريق كما كتشوفوا راه مزيانه، صايبين الطريق، يعني الطريق مصايبه هذيك البلاصة. المهم شكرا على المتابعة اخوتي، كنشكركم.